Salam alaikum, chers stagiaires. Donc voilà, avec vous c'est Monsieur Slimani. Donc غادي نهضروا على le module اللي هو la gestion de production. Donc هاد la gestion de production كيدخل c'est-à-dire في la gestion des entreprises. La gestion de production, donc normalement, elle se compose de deux mots, كاين gestion et production. بالنسبة لا gestion جاتنا من le verbe gérer. وحتى في لو ديكسيونير ملي كنقلبو غنلقاو لو جيري ça veut dire administrer اللي عطاتنا administration وماناجي اللي عطاتنا management. وعندنا لو تيرم الثاني هو لا برودكسيون اللي كنقصدو به الانتاج. وكون بار دو لا برودكسيون يعني كنهضرو على البرودوي سوا ان سيرفيس سوا ان بيان. وبطبيعة الحال لا جيستيون دو برودكسيون كتدخل في لا جيستيون انتربريز. وفي لا جيستيون انتربريز راه كنلقاو جيستيون دو برودكسيون، جيستيون دو تريزوروري، جيستيون كونطابيليتي، جيستيون ماركتينغ، كاين بلوزيور جيستيون كيفاش تسموا جيستيون انتربريز. دونك فوالا هاد لا جيستيون انتربريز اللي سو باز سور لا جيستيون دو برودكسيون. اولا هاد لا برودكسيون سي كوا لا جيستيون دو برودكسيون؟ دونك لا جيستيون دو برودكسيون et des activités qui participent à la conception, واحد la planification des ressources matérielles, financières et humaines, l'ordonnancement, l'enregistrement des activités de production, le contrôle des activités de production de l'entreprise. بطبيعة الحال l'objectif هو optimiser le processus de valeur ajoutée et améliorant de manière continue le flux allant des fournisseurs aux clients. Normalement, la gestion de production, c'est la méthode de gérer, de calculer les coûts, والتكلفة يعني تكلفة الإنتاج. وفي لي زونتربريز كيشوفوا أن التكلفة الإنتاج ستكون أقل ما يمكن أنه يتخسر عليها، يعني المصاريف تكون قليلة وتدبيرها تكون الإنتاجية كثيرة. بطبيعة الحال هاد لا جيستيون دو برودكسيون غادي نهضروا عليها هيستوريكمون يعني تاريخيا. دونك تاريخيا برومييرمون اون دي سيستيم دو برودكسيون. كاين تايلوريزم الفورديزم. دونك وحده جايه من تايلور وحده جايه من فورد. دونك لو سيستيم دو تايلوريزم جاي من ان انجينيور امريكان اللي سميتو تايلور. دونك فريديريك وينسون تايلور. دونك هذا عنده اون ميثود دورغانيزاسيون ديال هاد لا برودكسيون qui est défini par les scientifiques de l'OST, l'Organisation Scientifique du Travail. بطبيعة الحال il cherche à définir the one best way, le meilleur ou la meilleure façon de produire. Pour la deuxième يعني on parle de Ford. في هاد الأولى هضرنا على مع تايلر وقلنا تايلر سي دو l'américain وسي فورد. on va parler de Ford هو راه معروف بلا ميزون ديالو فورد كتعرفوها كاملين. دونك لا ميزون فورد راه معروفة وكيسموها لو فورديزم. سي ان سيستيم un mode de développement de toute entreprise. بطبيعة الحال l'organisation دار واحد لو travail اللي inventé par Henry Ford, donc fondateur de l'entreprise de la même nom اللي معروفة بفورد. دونك هو حط ان سيستيم. عندنا لو سيستيم لو تروازيام سيستيم اللي هو لو سيستيم دو تويوتا. لو سيستيم دو تويوتيزم اللي جا من تايشي اونو في 1962 يعني 1962. دونك هذه لا جيستيون دو برودكسيون تاريخيا يعني تاريخيا هضرنا عليها تاريخيا ان بتي بو. والسيكو هضرنا على هاد لا جيستيون دو برودكسيون. اي ابري باش ندخلوا غادي نهضروا على لا جيستيون. هاد لا جيستيون برودكسيون عندها اون ريلاسيون افيك لا جيستيون دو ستوك ولا جيستيون دي زابروفيزيونمون اللي ديجا كاينه في ان اوتر موديل. دونك غادي نشوفوا في هاد لا جيستيون دو برودكسيون خاصه لي كالكول دو كو. غادي نشوفوا لي كالكول دو كو كيفاش كيتحسب لو كو كيفاش لي ميثود ديال لا جيستيون دو برودكسيون. Merci.